ازيكم يا جماعه وعاملين ايه؟ دلوقتي يا جماعه الفيديو هتبقى مختلف تماما. الفيديو يا جماعه هنتكلم فيها عن ويندوز. فعلا ايوه فعلا هنلعب يا جماعه العاب الويندوز الغريبه والقديمه دي. كانت داخله على موقع كده محاكي للويندوز والكلام ده كله، فقلت يعني ليه ما اجربش؟ اوكي يلا بينا نبدا اللعبه. ولكن قبل ما نخش على الويندوز برضو ما تنساش تعمل لايك يا باشا، ويلا بينا نبدا. ايوه ادي يا جماعه الويندوز اهو. بس هو يا جماعه بص مختار لي ايه بقى؟ 95 ويندوز 95 ولا 98؟ يا جماعه ما حضرتهمش خالص. اوكي ويندوز مي، مش عارف يا جماعه ايه ويندوز مي دي بصراحه، بس هم الثلاثه قدام يعني، بس انا ما اعرفش. بس عايزين يا جماعه نختار ولا اجيب النص نص؟ بص انا ممكن اجيب النص نص، اجيب اللي هي 98 دي. اوكي يلا بينا. ايه ده؟ فاكرينه يا جماعه ده بتاع الاكس بي يا سنه 97. لا بس بصراحه بامانه ربنا ما كانش بيجي لي الحاجات دي، كان بيجي لي الحاجه اللي كان في الاول ويندوز 98. ايوه نوت باد، اللي هي النوت باد بيقول لي زي اللي هو معلومات والكلام ده كله. فا اوكي حاجه يعني ما تخصناش. اوكي يا جماعه ده ايه ده في جيت هاب وايميا شات وديسكورد. يا جماعه هو الحاجات دي كانت وقتها. كمان يا جماعه في ويندوز 96 يا جدعان، ده 93. ايه ده انا اول مره يا جماعه اشوف الحاجات دي. بس وهاف لايف سنجل بلاير وميني كرافت مالتي بلاير. يا جماعه طب عايزين نجرب بقى الحاجات دي. اوكي بص ممكن نجرب كل حاجه على حده. بخصوص يا جماعه الفيديو ده يا جماعه هتتقسم لجزئين، فانت يعني اصبر معانا شويه بقى، عشان بص ازاي هنجرب كل الالعاب دي في فيديو واحد. كلمني. اوكي تعالى يا جماعه نشوف اللعبه دي. شكله هيحمل. اوبا يا جماعه طب هو انا المفروض اعمل ايه؟ طب خلاص انا زهقت والله العظيم. ايه ده يا جماعه؟ دي 3 دي ده ولا ايه؟ كده الزاويه حلو. انا اتحكم بايه؟ ثانيه، هو انا المفروض اضرب بايه اصلا؟ 1 2 3. طيب يا جماعه اللعبه غريبه دي. اهو سلام اهو جايلك. بص اهو امشي يا جماعه. انا بهرب منهم والله، انا مش بص بهرب منهم. بس حلو قوي يا جماعه اللي هي 3 دي مش 2 دي خالص. ايه ده يا جماعه؟ ايه ده؟ امشي. بص بالدرع يا كلب. لا خلاص كانت تجربه حلوه. اوكي بس يعني اوكي ماشي. تعالى ننتقل على اللعبه اللي بعدها. انا بس كنت بحاول اجرب يعني. مش هتصدقوا يا جماعه انا لقيت ايه. بص يا جماعه لقيت ميني كرافت والله. طب ازاي هي وقتها كان في ميني كرافت؟ طيب بص يا جماعه انا اول مره العب ميني كرافت اصلا يعني. فسنه هو ممكن نحفر. ده رمل سنة. دي رمل ودي طينه. سنة اوبا انا دخلت كهف ولا ايه يا جماعه؟ بس حلو المغامره دي. ايه ده كمان ممكن افتح دي؟ كنت فاكرها عادي يعني. يا ويلي سلام. هو ايه يا جماعه؟ هو كان في ناس عايشه هنا ولا ايه؟ دي شويه طوب على شويه رمل يعني. بتقول ايه؟ حلو قوي لو انت جاي تمحر. وخلاص يلا عايزين بقى نشوف اماكن تانية. انا شكلي اتحبست. ثانيه حاونا. ثانيه يا عم انا اتحبست والله. ايوه ثانيه عايز احفر هنا مثلا، اعمل لنفسي سلم. انا عملت لنفسي سلم اصلا من دلوقتي. بص يا جماعه الحته دي. بصوا يا جماعه انا اصلا ميح وجاهل في لعبه ميني كرافت، فاستحملوني والنبي. ياه بعد المعافره وبعد يعني التعب والمصابره والجهد قررت انا اني ايه ده؟ ايوه اهو قررت انا اني ايه ده؟ انا ما وصلتش برضه. ثانيه انا ممكن اعمل حركه ذكيه بقى. ثانيه اعمل سلم تاني. ايوه اهو نور. ثانية انا جاي لك. ايها الحريه. الصوت بيختلف. لا مونتاج بقى اقصد يعني اللي هو جرافيك يعني. بص يا جماعه عملت ايه؟ عملت بص حفره كبيره جدا يا جماعه والله. بص عايزين بقى نكتشف بقى الحته اللي هنا دي يا جماعه. ايه ده؟ ايه المنظر الجميل ده والله. ثانيه بتحكم في الضباب يعني. بص اهو. بص يا جماعه بعمل ايه؟ كده. طب حلو قوي الحته اللي هي الضبابيه. حلو. بص ممكن احط هنا خشبه. ثانيه او مثلا ممكن اعمل سلم كبير هنا بقى. ممكن كده في كده. ثانيه لا مؤاخذه بس عم الحاج. ايوه كده وكده وكده. ثانيه انا هعرف اظبطها دلوقتي. استنى كده وسريع. ايوه النبي ما تبقاش رزل. ايوه يا عم اهو كده. انا شكلي مش عارف اوصل خالص. او انا ممكن اعمل زي حركات الاجانب يعني كده. الله كمان. طب محدش يخرجنا يا جماعه يا ناس. طب يا جماعه حد يعني يمشيني طيب يا جماعه. طب هفضل متشعلق كده كتير قوي يعني. طب ثانيه بقى. بص عمليه انتحاريه دلوقتي سريع. بس انا لازم ارتفع شويه. بس كده. الحمد لله يا جماعه. تعالى نشوف الطول. ايه ده؟
عاديه خالص يا جماعه، بلا ليه كنت خايف. اوكي تعالى ننتقل على اللعبه اللي بعده. يلا جينا يا جماعه للعبه الجامده جدي، اللي هو الجامده بقى جدا بقى. بص يا جماعه اللعبه، بص اللعبه عباره عن ايه. ده يا جماعه ده حنفي. بص بس هو مناخيره كبيره شويه، فهو برضه بيتكسف من مناخيره. فبص طب عاوزك بقى تمشي بقى يمين شويه. ايوه خليك كده. ايوه ايه ده يا جماعه، وظل وبتاع. لا جرافيك يا جماعه، جرافيك والله. تعالى امشي كده شويه. ايوه كمان كده حنفي. ايه ده؟ لا بس يا جماعه اللي عاجبني الميه وبتاع، وتحس ان هي لعبه حقيقيه. هيطلع على الصخره دي حنفي. بص انا عندي فكره، ما خليني كده وخلاص، امشي بالميه وخلاص سلام. بس ايه بقى، بص حنفي. ايه ده؟ حنفي ده بيغرق. بصوا يا جماعه، بس ايه ده يا جماعه كان من قمه التكنولوجيا عندهم والله. هي الزمن القديم كده. بس ايه بقى، عايزين بقى نشوف. بص يا جماعه سريع جدا والله. بص رجله سلام. بس انا بتحكم في سرعته بقى. بص امشي بسرعه. ايوه شوف البيت ده، مفيش حاجه في البيت. انا اصلا كنت مدخلك ليه اصلا. اوكي وتعالى هنا شويه. هو مفيش غير البيت ده. انت بتعاندني ولا ايه؟ اوكي تعالى امشي كده شويه. ايوه كده. لا يا ابني مش الميه يا ابني، مش الميه. ايوه يا ابني انت مش فاهمني ليه؟ انتوا مش فاهميني ليه؟ ايوه امشي. ايوه خليك كده. ايوه ممكن كده. اوبا ايه اللي حصل؟ انا دخلت في مكان تاني. ايه ده يا جماعه؟ ده كان في طريق وانا ما اعرفش. طب تعالى نلتزم في الطريق. طب هو اللعبه عباره عن ايه يا جماعه؟ يعني هو مغامرات ايه بالظبط؟ بس يا جماعه انعكاس الميه اللي هنا جامده جدي على لعبه بطيئه كده والله، على لعبه اقصد جرافيك بالشكل ده. اوكي كده يا جماعه انا زهقت خالص، انا زهقت بقى. يلا ننتقل على اللعبه اللي بعدها. طبعا يا جماعه هاف لايف خدت وقت بصراحه مننا، ومحتاج برضه اللي انا احمله والكلام ده كله. ولا نشوفها في فيديو تاني؟ ممكن نشوفها في فيديو تاني. تعالى نشوف بقى اللعبه الجميله بقى الجامده.